واش اللي باجي تتكلم عن المغرب وتستعمل كلام بذيء، قال يديروا في الحشيش. تعرف المغرب يعني باش نحبوا درك كان نعمل مقارنة خفيفه، الجزائريين اللي تلاقيتهم في المغرب اللي مشاو يناصروا اتحاد العاصمة دهشوا، اللي لاقي يقول لي يا خويا كيفاش هادو هاك ما عندهمش بترول، ما عندهمش بترول راهم خير منا. ما تقدرش تقارن دار البيضاء بالجزائر العاصمه، تقدرش تقارن الرباط بالجزائر العاصمه، تقدرش تقارن طنجه بالجزائر العاصمه. ما تجيش تقول لي رانا خير من تونس وخير من المغرب. والصحافة المنبطحه لما تجي تقول راكم تدافعوا عن المغرب. انا ما ندافعش عن المغرب، نقولها ونعاودها. المغرب عنده رجاله وعنده نساء تاعو، عنده ولادو اللي يدافعوا عليه. سمعت المغرب كي نشوف هكذا نقول علاش ماشي بلادي كي هكذا. وكل الجزائريين اللي مشاو للمغرب متاكدين انه غلق الحدود السبب تاعو انه باش الجزائريين ما يكتشفوش المغرب، ما يعرفوش كاش داير المغرب وما يديروش ثوره. لو تفتح الحدود ما بين الجزائر ووجده، ما بين الجزائر والمغرب، الناس يدخلوا لوجده يشوفوا وجده كيفاش دايره، والله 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 توقع ثورة في الجزائر.